بكم أعزائنا المشاهدين في حلقة جديدة من برنامج قضية وشخصية يقدمها لكم يمن انفورميشن سنتر. تعتبر حاضنة الأعمال من أكثر المنظومات نجاحا في الإسراع في تنفيذ برامج التنمية الاقتصادية والتكنولوجيا وخلق فرص عمل جديدة. وبرزت أعزائي في الآونة الأخيرة أهمية حاضنات الأعمال في تزويد المؤسسات الصغيرة والمتوسطة بكل ما تحتاجه من أجل الاستمرار في النجاح. المهندسة إلهام العواضي إحدى الشابات التي سعت لتنفيذ مشروع واي تي واي إبداع شباب للتكنولوجيا. أهلا وسهلا فيك إلهام. أهلا وسهلا فيك. في البداية إلهام، عرفي مشاهدينا عن إلهام العواضي. أهلا وسهلا فيك. إلهام العواضي، تخصصي هندسة آي تي من كلية الهندسة في جامعة صنعاء. تخرجت في عام 2016. فتحت مؤسسة إعلامية في البداية، كانت بدايتي مع مكتب إعلامي. قعدت فيه يمكن حوالي 6 شهور. بدأت وسعت المكتب الإعلامي وحولته إلى مؤسسة إعلامية تنموية. طيب إلهام، حدثينا عن مشروعك في حاضنات الأعمال، وكيف جت الفكرة أنه أنت تنفذي هذا المشروع؟ مشروع حاضنة الأعمال إبداع، هي جت الفكرة من مشروعي نفسه. يعني أول ما بدأت في فتح مشروع خاص فيني كنت بحاجة إلى مكتب وبحاجة إلى ودراسة جدوى، تراخيص، أيضا موقع، أشياء كثيرة. فهذه الأشياء هي دائما تكلف كثير وتتعب المبتدئ في المشروع، سواء كان مشروع قائم أو كان مشروع لسه في البداية. جت فكرة إنه أنا بدل ما أكون لي شركة خاصة فيني أو مؤسسة فيني، أفتح حاضنة أضم فيها عدة مكاتب وأوفر فيها الخدمات اللي أنا كنت محتاجتها. وفعلا حصل إنه وفرت خدمات كاستشارات وتسويق، وكمان إضافة إلى تأثيث المكاتب أيضا. أكيد إلهام، وضعتي هدف أمامك إنه أنت لازم تحققيه أو حابة إنك تحققيه. إيش كان الهدف من افتتاح حاضنة الأعمال؟ إنك أنت تضمي مؤسسات للمؤسسة تبعك وتساعديهم. طيب إيش أهم الأشياء اللي بتقدميها؟ شوفي، إحنا دحين في وضع الاقتصاد شوية متدمر، فإحنا لما نجي كشباب أو مشاريع شبابية إحنا نرفع من الاقتصاد، وهذا الشيء بيساعدنا إحنا ويساعد اللي بعدنا، ويساعد كمان الوطن نفسه، يعني اللي إحنا فعلا نعاني كل إحنا من هذا الشيء. الهدف من فتح الحاضنة إنه نضم عدة مشاريع تخرج لسوق العمل، وإن إحنا نقلل من البطالة في الأعمال هذه. وفعلا حصل إنه حاليا عندنا مشاريع فوق 40 مشروع شبابي فعلا، يعني وأكثر من مشروع يجي لهنا مبتدأ ويخرج مشاريع كبيرة. طيب كلميني، أكيد في صعوبات وتحديات ممكن تواجه أي شخص حابب إنه يبدأ بمشروع معين أو إنه يفتتح مؤسسة معينة. إيش الصعوبات والتحديات اللي واجهتها إلهام في تنفيذها مشروعك التكنولوجي؟ مشروع التكنولوجيا، أنا ببدأ أول شيء في مشروع التكنولوجيا أنا قد تصبنت لأنه واجهتي عدد من الصعوبات والتحديات. أنا في البداية عانيت، يعني ما نجدري كيف يقطعوا التراخيص، ما نجدري كيف يبدأوا الأعمال، ما نجدري كيف يعني تفعلي دراسة جدوى من عندما تروحي من المحامي اللي بيخرج لك الأوراق. هذه إحنا نعاني فيها من البداية. لكن لما فتحت شركة واي تي واي، خلاص أنا كنت عارفة إيش المطلوب وإيش الخدمات اللي أنا لازم أقدمها واللي لازم أحط لها أهداف اللي بتخدم المجتمع وبتخدمني أنا، اللي بيكون لها دخل لي، يعني بيكون فعلا لها دخل مادي. هذه أنا خلاص بعدين تعلمت إيش اللي بسوي فيما بعد. فعلا استفدت من المشاريع الأول اللي فتحتها. أول شيء كان المكتب الإعلامي، هذا كان بالنسبة لي تصبين، تصبنت وعرفت يعني. بس دائما من كل التحديات اللي بنواجهها، الصعوبات بتعطينا دافع أكبر إن إحنا نواصل ونستمر. أكيد، هو لما أنت تواجهي الصعوبات كذا ولما تشوفي إنها تحققتي أول هدف، لا هذا هدف صغير، أنت توصلي للهدف الأكبر. وفعلا يعني كل واحد كل ما بنى نفسه كل ما يشتي يطلع أكثر. طيب إلهام، كيف تقيمي وضع رواد الأعمال في بلادنا؟ مع الوضع الاقتصادي والوضع اللي احنا فيه، طبعا يعني احنا في وضع لا يحسد عليه. لكن للأمانة مع هذا الوضع ومع هذا
التشتت اللي احنا عايشين فيه فعلا بتحصلي مشاريع فعلا قامت ونجحت. واعتقد انه هذا كان دافع لنا قوي، انه شح الوظائف اللي مش موجودة خلت كل واحد مننا يفتح له مشروعه الخاص. فما بتحصليش الآن إلا وسيدة فعلا فكرت فتح مشروع، ما بتحصليش شاب خرج من الجامعة إلا ويشتي يفتح له مشروعه الخاص. وكانت الفكرة أنا من لما شفت النماذج هذه كانت موجودة في الحاضنة، كم يجولي من خريجين، يعني أحيانا تكون شباب خريجين يشتغلوا على مشروعهم. ففعلا يعني أشوف في نجاح في المشاريع، وفي سيدات فعلا عندهم أفكار مرة يعني تحفز الواحد إنه يشتغل معاهم. طيب في كثير ممكن يكون في نساء بتكون عندهم خطوة إنهم يعملوا مشاريعهم الخاصة ويكونوا رائدات أعمال، بس عندهم تخوف من اللي مثلا ممكن يعمل زي ما قلت دراسة الجدوى، من اللي ممكن بعدين فيما بعد يسوق. فإيش نصيحتك لهؤلاء النساء؟ شوفي، في بعض النساء أكثر عائق أنا أعتقد هو المجتمع نفسه. لكن بالنسبة لدراسة جدوى وما دراسة جدوى، إحنا فعلا في يعني مجتمع أو في صار يعني في إيش يقولوا صحوة ما أدري، يعني في تثقيف، في ثقافة، في أصبح الناس الآن كلها تتجه لريادة الأعمال، لتمكين المرأة، متقبلين للفكرة، مستوعبين الفكرة أكثر. أيوة، في الآن صارت مكاتب وشركات خاصة في دراسة الجدوى. وأعتقد كمان في مؤسسات فتحت متطوعة لدراسة الجدوى لبعض المشاريع اللي حابين يفتحوا مشاريع ويشتوا يفعلوا دراسة جدوى فاتحينها مجان. إحنا تقريبا فتحنا قبل فترة دراسة الجدوى كانت مجانية، فعلنا دورات وتدريب وتأهيل لتمكين السيدات، وفعلا في كان حريم يعني سيدات استفادوا جدا من الدورة التدريبية. في الختام إيش الرسالة اللي حابة توجهيها للشباب بشكل عام وللنساء بشكل خاص؟ الرسالة اللي أنا دائما أقولها إنه أي واحد عنده هدف لازم يحققه، ما ينظرش للمجتمع أو ما ينظرش للعوائق أو للظروف أو للوضع اللي إحنا فيه، يتخلى عن هذا كله وينظر لهدفه وفعلا بيحقق هدف كبير في حياته. أما للنساء إنها تغض نظرها عن الأمور الاجتماعية والعادات والتقاليد والأشياء هذه، تنظر للمشروع اللي هي حابة تفتحه واللي حابة تكون فيه، المكان اللي هي موجودة فيه. مثلا في بعضها تطمح أنها تكون سيدة أعمال في البيع، في كمان في الهندسة، في الطب، في أشياء كثيرة. كل واحدة لها ميولها ولها مجالاتها في الرسم كل شيء. أنا عندي إنها إذا فكرت إنها فعلا تحقق هذا الشيء بتحققه لا محالة. أنا بشكرك إلهام على حوارك الأكثر من رائع، وفي أشياء أو معلومات جديدة عرفناها عن المشاريع التكنولوجية وعن حاضنات الأعمال. شكرا لك، وشكرا لكم مشاهدينا على حسن الاستماع، ولاقونا في حلقات قادمة. إلى اللقاء.